واحد السلام عليكم الدراري والدريات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في القناة ديال الفلاح كمال فيسبوك وعلى اليوتيوب تاعي. ما تنساوش دوزوا عندي اليوتيوب، غنخليكم lien في ال commentaire. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم الكبير. راه وصلنا دابا حاليا ل 67 الف متابع على ال page ديال الفيسبوك ال officiel فلاح كمال. الباجات الاخرين راه ماشي ديالي، حتى شي حاجة ماشي ديالي. كاين هاد la page اللي كتشوفوا فيها les vidéos ديالي ال officiel. وما تنساوش هذا الفيديو اللي خاصكم تكملوه ضروري لواحد الحاجة اللي مهمه. ديروا like، بارطاجيو الفيديو للمجموعات، بارطاجيو الفيديو الناس ديالكم، الناس اللي كتبغيهم، الناس اللي عارفينهم بلي يجيو هنا، les groupات اللي كديروا ديالكم. وما تنسايش كملي الفيديو وواحد التعليق، حيت هاد المعلومات هادو ضروريين للناس الجداد اللي غيجيو لاسبانيا باش اللي مقبلين على جني الفراوله موسم 2023. هذا الفيديو هذا ضروري لكم، خاصك تسمعيه وتكمليه. ومهم هاد المعلومات اللي غادي نقول لكم باش ما تطيحوش في الغلط، باش الا طحتوا، حيت الا طحتوا في هذا الغلط هذا اللي غنقول لكم، راه يقدر العام الجاي مثلا، لا مثلا يا ربي سلامه، تقدر ما تطلعيش، تقدر ما تجيش بسبب الاغلاط اللي تافهة اللي كيديروها الناس هنا اللي جدادات مع الناس القدامات. وانا غادي نقول لكم هذا الشيء، وهذا الشيء انا ما كنخاف من حتى شي حاجة من غير الله سبحانه وتعالى. ما تنساوش like، بارطاجيو الفيديو وكمليه وخليك مع الفيديو. اخوان المتابعين ديال الناس اللي كنبغيكم كاملين وكيبغيو الناس اللي كيدعموا les فيديوهات ديالي، تفاعل طالع الحمد لله، شكرا لكم بزاف. وعلى هذا الشيء بغيت نقول لكم هذا الفيديو، وبغيت هذا الفيديو نديرو وانني نقول لكم فيه واحد المعلومة اللي مفيدة لكم كاملين. المغربيات اللي غادي يجيو ان شاء الله يخدموا في ال fraise، provincia ديال ويلبا، عماله ويلبا، ان شاء الله راه غادي يجيو 16000 مغربيه. هذا الشيء بالدليل وبالبرهان، 16000 مغربيه. وغنخلي لكم باش تشوفوا الدليل. وان شاء الله راه جاو حاليا، دخلوا 4000 مغربية اللي دخلت حاليا ال provincia ويلبا. وغادي انهم المجموع total هو 16000 مغربيه، وما بيناتهم حتى جدادات ان شاء الله اللي غيكونوا غيجيو في شهر 3. هذا ماشي هو الموضوع ديالنا، ولكن غير بغيت نذكركم ونعطيكم حتى هذه المعلومات هي من عندي باش بنادم انه يفرح. في شهر 3 الفوق، يعني ما بين شهر 3 و 4 غادي يجيو جدادات. ودابا غير القدامات اللي كيجيو. راه حنا بالنسبة لينا البلاصة فين خدامين، فين خدام انا، مازال القدامات كاع ما جاو اصلا، مازال ما جات حتى وحده. البلاصة فين خدامه نيت الوالدة حتى هي مازال ما جاو القدامات كاملين، جاو غير شي وحدين. يعني ان شاء الله غير كونوا هانيين، وان شاء الله كاع اللي داز من الجنة راه غادي تجي. كونوا اكيدين ان كاع اللي داز من الجنة راه غادي تجي ان شاء الله. وهذا الشيء ملي غتجيو الجدادات غادي نقول لكم واحد الغلط باش ما تطيحوش فيه، واحد الغلط اللي كيديروه الجدادات اللي كيكونوا ما بين القدامات. كتبقاو تكونوا مدابزين بعض المرات، تدابزوا على الموسيقى، نقصي الموسيقى، لا الفران انا هادي، لا الدوش انا غندوش فيه، وكتبقاو مدابزه وكذا، وكتجبدوا الصداعات وكتدابزوا وتناتفوا. الله يرحم لكم الوالدين، راه هادشي ما يخصوش يكون. خصكم تكونوا مفاهمين، خصكم تكونوا متعاونين في الدار، خصكم تكونوا مفاهمين. داك الشيء يكون بالنوبه، تتسالي انت ماشي مشكل، خذي راحتك اختي، نقصي الموسيقى، تقدر تكون شي وحده كتصلي وكذا. يعني خاصكم تكونوا مفاهمين وما تطيحوش في الغلط انكم تدابزوا، حيت راه الا دابزتي راه العام الجاي تقدري ما تجيش، ماشي تقدري وانما ما غاديش تجي. كوني اكيد انك الا مشيتي تدابزتي مع شي وحده وضربتيها وجا مول الشي ما غاديش تجي. يعني ما تطيحوش في هذا الغلط انكم تكونوا تخلقوا المشاكل، ولا شي وحده من القدامات تبقى تعنفر عليك، لا انا اللي غندير لك. بعض المرات راه كيكونوا في شي كامبوات شي وحده اللي كتبغي دير راسها هي اللي حاكمه السوق في الدار، زعما انا هادي وندير ليه بغيت. والفريغو حتى تشاركوا الفريغو في الثلاجة، تقدر تكون واحد الثلاجة، تقدر يكونوا جوج، لا انا ندير الخبز ديالي في الفريغو، انا ندير هادي في الفريغو. وحده اخرى تاهي من جديدة مسكينه ما عارفه والو، تصدق مدابزه مع وحده اخرى كتجي معصبة وكتبغي، يعني كتبقاو داك الشيء ديالكم، ديك المدابزه ديالكم ديال الغوات، كتبقاو تغاوتوا تغاوتوا تنطوا تصدقوا مدابزين. وحده تقدر تضرب وحده، ولا تقدر تقمشها، ولا تقدر دير لها شي حاجه. يجي ال patron غتبقاو تكملوا الخدمة ديالكم، ولكن العام الجاي ال dossier ديالك ما يبقاش، غيترفض وغيتحيد نهائيا وما بقيتش غادي تطلعي بسبب اشنو؟ حاجة تافهه، لانه النوبة انا النوبة ولا انا هادي ولا انا هادي. خلي بنادم، انت راه جاية غير في واحد ال momento، يعني غير في واحد الوقت محدد، جاية تخدمي على راسك وترجعي. ما تقطعيش رزقك باش تفهمي، ما تقطعيش رزقك على شي حاجة اللي تافهة وانت جاية باش تخدمي اللي هو مهم نسيتيه وكدابزي على حاجة اللي تافهه. خدموا عقلكم، يعني اللي مهم جيتي ليه باش انك تجمعي مليونات وترجعي للمغرب بخير وعلى خير وتقعدي شوية الوضعية ديالك. راه كتقعد. باش نقول لكم راه كتجمعوا، راه الفلوس تبارك الله كيديوها. راه كيجيو هنا غير 5 شهور ولا ما عرف شحال، اللي كيجيو 5 شهور، اللي كيجيو 4 شهور، اللي جاو في شهر 1، اللي جاو في شهر 12، راه تبارك الله كيضربوا 6 شهور، راه كيديو 6 المليون، 5 المليون. اللي ما داتش كدي ثلاثه، اللي ما داتش. يعني الله يسهل لكم والله يزيدكم والله يعطيكم ما اكثر، ولكن حاولي ما تطيحيش في هذا الغلط باش انك تبقاي كل عام تجي، وباش انك تولي من القدامى انت تولي قديمه، وباش تولي تجي قبل. فوقت ما كنتي كتجي في اربعة تولي تجي في ثلاثه، تولي تجي في جوج، تولي تجي في واحد، وتولي خدامه من 1 حتى ل6. تبارك الله الخير هذاك. يعني هذا الغلط ما تطيحوش فيه. والحاجة الثانية اللي خصكم تعرفوها حتى هي، وما تنساش لو وصلتي لهذه النقطة كمل معاك الفيديو، وتكوني درتي داك like، دير داك like وبارطاجيتي واحد التعليق باش نشرح لكم الحاجة الثانية اللي هي انك تسمعي ديك الهضرة تاع وشوفي ولصقي التهمة في شي واحد ولا دابزي مع شي واحد وطيحي في الارض وحنا غادي نشهدوا لك وديري الاوراق. اختي، واش كتخافي الله سبحانه وتعالى؟ غادي تقولي اه انا كنخاف الله. كتعبدي الله؟ انا كنعبد الله. واش انت مسلمه؟ اه. ولكن علاش كتوصل لواحد الدرجة ديال انكم ديال التفكير ديال الشيطاني، التفكير ديال الشيطان، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكن التفكير كتفكروا في داك الشيء، كل شيطان كيلعب لك بعقلك، وكطيحي في شي واحد في الخدمة وتبقاي تهضر معاه وكذا، وتصدقي مع شنقه عليه وتضاربي معاه، ويصدق هو معصب ويصدق ضربك، كتعصبي ويصدق ضربك حتى هو، وديك الضربة نديرها بغيتيها، بغيتي غير يقيسك، وتطيحي في الارض، وكتكوني متفقه مع صاحبتك كتشهد لك، كيجيو البوليس، Guardia Civil، تجي l'ambulance، المصيبة الكحله. وباش ديري على هادشي كلشي على ود الوراق، هادشي كله كديريه على ود واحد الوريقات، لانه امام الله سبحانه وتعالى غتحاسبي على هادشي كله، وانك تهمتي واحد اللي ما دار لك والو، انت اللي جبتيه في الاصل، انت اللي جبتيه، وكلشي على ود واحد جوج خرافات اللي عاودهم لك: راه فلانه دارت الاوراق، راه فلانه دابزت مع واحد في الميريا، راه فلانه مشات دابزت مع واحد بالفلوس في مورسيا. هادشي راه كيديروه هنا، وانا راه نعترف به، ما كنخاف من حتى شي حاجه. انا راه نقول لكم هادشي في القناة ديالي. راه الناس كيدابزوا هنا، كيدابزوا في اسبانيا بزاف باش يديروا الاوراق، العيالات هما اكثرهم، وكيصيفطوا بنادم مسكين المغرب ما دار والو. اللي دار يستاهل، راه جي علينا، جي عليهم ودوي عليهم. راه اللي دار يستاهل، درتي انت تستاهل الحبس، درتي تستاهل يصيفطوك. علاش تضرب المراة مثلا ما دارت لك والو، ولا تحقر على شي وحده ولا تعايرها؟ ولكن اللي ما دارش pauvre اشنو ذنبه؟ يمشي للحبس ولا يخلص الغرامة ولا يحيدوا ليه الوراق ولا يصيفطوا للمغرب. من هذا الشيء كله على ود ورقة اللي يمكن لك انك تجلسي 3 سنين، ولا يمكن لك تزوجي، ولا يمكن شي واحد في المغرب يطلعك ودير وراقك حلالا طيبة وتخدمي على راسك بدراعك، ولا انه ديري وراقك وتسمي انك درتيهم بالمدابزه. ديما كيهزوا عليك ان هذوك الوراق درتيهم بالمدابزه. اخوان، ما تكونوش بحال هكا، تكونوا عرضه لهاد الاشياء اللي كيعطيكم هاد الافكار. هاد الناس كيعطيكم هاد الافكار جهنميه، افكار شيطانيه، باش انك تبقى تطبقي على واحد، وواحد مسكين يمشي للحبس. حيت هنا ملي كيسمعوا مراة على راجل ضربها، هما راه كيتيقوا بانه بصح، واخدين هاد النظرة في هاد البلاصة في اسبانيا، وكيصدق هذاك راه ما ضربها ما والو، راه غير تهمه طاحت عليه. فهمت؟ انا كنقول اللي ما دار والو، اما اللي دار راه يستاهل العقوبه، اللي دار الذنب يستاهل العقوبه. اما pauvre اللي ما دارش، علاش انه يمشي هكاك، يمشي هكاك براءه او يمشي هكاك كيفاش كنقولوا حنا ما دار والو، مظلوم؟ اخوان، راه وصلنا للنهاية ديال الفيديو، وبلا ما نكثر عليكم وزيد عليكم، عافاكم، اللي جات هنا تخدم على راسها، اللي بغات تحرك تحرك تبقى، اللي بغات ترجع ترجع، الله يسهل عليها. راه يعيطوا لها العام الجاي، ما تخاف من والو. يعني غير ديري بلاصتك نقية وراه يعيطوا لك، الا وسختي بلاصتك راه ما يعيطوش لك. هذه واحد النقطه. النقطة الثانيه، ما تسمعيش الكلام ديال الناس: نديك الالميريا ب 500 ولا نديك الالميريا ب 300 الاورو. شدي الطوبيس، شدي الكار حتى الالميريا، غيديك غير ب 40 اورو ما عرف شحال ولا بقل، حتى الالميريا، حتى اي بلاصة بغيتي، حتى اي مدينة بغيتي في اسبانيا. شدي الكار، الطوبيس لواحد المدينه، ومن ديك المدينة شدي الكار، وغيديك لهاديك البلاصة بقل التكلفه، من غير انه يديك واحد الخطاف اللي غيصور منك زبالة ديال الفلوس وينصب عليك، يقدر يديك شي مدينة اللي ماشي هي هذيك. وشحال من وحده كيوقع عليها هذا الشيء، وانا ما بغيتش هذا الشيء يوقع لكم نتوما عند باردين الكتاف، هذوك كنسميهم انا باردين الكتاف. والسلام عليكم، ونتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو وبارطاجيتو ودرتوا لي like، فرقعوا لي like ان شاء الله واحد 11000 like في هذا الفيديو. ما كرهناش 11000 like، ما طالب لا 20 لا 30، غير 11 ولا 10000 بركة باش يطلع التفاعل في la page. وشكرا لكم بزاف ال partage والتعاليق ديالكم. وما عليكم، كان معكم فلاح كمال، نتلاقاو في فيديو جديد.